البراند بتاع اي سكيورتي يا جماعه بدأ سنة 2009 كمدونة مختصة بأمن المعلومات. المدونة اتأسست بواسطة عبد المعين الأغا. المدونة استمرت من 2009 ل 2013 كمدونة مختصة بأمن المعلومات. سنة 2013 تم استلامها بشكل كامل من السي او الخاص بشركة اي سكيورتي حاليا محمد عسكر. وبداية من استلام المدونة تم تأسيس شركة اي سكيورتي في نفس السنة. وبداية من زي ما احنا شايفين هنا بداية من تأسيس شركة اي سكيورتي ظهر ليها أكثر من مشروع. طبعا بداية أول مشروع لينا هو كان مجتمع اي سكيورتي، وده اللي بدأ فيه البراند بتاع اي سكيورتي. مجتمع اي سكيورتي يا جماعة هو مدونة بتحاول ان هي تثري المحتوى العربي، بحيث ان احنا بنحاول نرفع مستوى تفكير الوطن العربي بالنسبة لأمن المعلومات. فاحنا طبعا بنوفر فيها مقالات وفيديوهات خاصة بأمن المعلومات. طيب تاني مشروع بالنسبة لنا هو المنصة الإخبارية، وقائم عليها عصام صابر، بس للأسف هو ما قدرش إن هو يحضر معانا النهارده. المنصة خاصة بأجدد الأخبار الخاصة بأمن المعلومات. المشروع الثالث هو مركز التدريبات الخاص بأي سكيورتي، وهو على فكرة المشروع الوحيد المدفوع في شركة أي سكيورتي. كل المشاريع الخاصة بأي سكيورتي هي مشاريع مجانية. مركز التدريبات طبعا بيوفر حلول تدريبات، حلول أمن المعلومات بالنسبة للأفراد أو الشركات. رابع مشروع بالنسبة لنا هو برنامج اي سكانر، وهو مكافح فيروسات خاص بأنظمة لينكس، تم برمجته بلغة بايثون. المشروع الخامس هو من أجدد المشاريع الخاصة بينا، وهو اي سكيورتي ويبينار. ده بنوفر عليه ندوات خاصة بأمن المعلومات بنتكلم فيها طبعا عن مواضيع معينة. هو حاليا عشان هو أجدد مشروع احنا يعني كان تم عليه ندوة واحدة، بس إن شاء الله في الفترة الجاية هنشتغل عليه بأكتر من كده. المشروع السادس بالنسبة لنا وهو المشروع اللي تحت التطوير حاليا، لسه ما أعلناش عنه أو نشرناه بشكل رسمي، وهو المشروع بيوفر خدمة الباك، بحيث إن هو يبقى وسيط بين الهاكر وبين الشركات اللي هي عايزة توفر برامج مكافآت بس في الوطن العربي. يعني احنا عايزين ندخل فكرة الباك باونتي في الوطن العربي، زي طبعا الشركات العالميه اللي هي زي جوجل، زي تويتر، زي الفيسبوك. تمام؟ فكل الكلام ده احنا بنحاول نوفره من المشروع الباك باونتي، بس هو حاليا تحت التطوير. طيب اهم حاجه بالنسبه يا جماعه لشركه اي سكيورتي هي ان هي بتحاول تثري المحتوى العربي، بحيث ان احنا اهم حاجه بالنسبه لنا ان الوطن العربي كله يعرف الفرق يعني ايه هاكر، تمام؟ ويعني ايه امن معلومات. لازم ناكد على اهميه امن المعلومات. لحد دلوقتي في الوطن العربي مش قادرين يفهموا اهميه امن المعلومات. هتلاقي مواقع كبيره جدا وبيستخدمها يعني ملايين، بس في نفس الوقت مش مؤمنه كسكيورتي، تمام؟ يعني مش مؤمنه بشكل كافي. ممكن من سهل جدا اختراقها، وبالتالي انت بمجرد اختراقها انت بتهدد اليوزرز اللي بيستخدموا المواقع دي. بس هم للاسف يعني الشركات دي مش قادره تفهم اهميه امن المعلومات. فاحنا بنحاول يعني نزود الوعي الامني في الوطن العربي. وعلى فكره يا جماعه احنا بنفخر كلنا ان اي سكيورتي من اوائل المصادر العربيه اللي اتكلمت عن الاسكان هاكي، دخلت فكر الاسكان هاكي، تمام؟ وهو اختبار الاخلاقي. طبعا بعيدا عن السكيورتيز والبراكات، طبعا احنا هنتكلم عن الامور دي دلوقتي. طيب اول حاجه هنتكلم عنها هي ازاي كيف تصبح مختبر اختراق. اول حاجه لازم ااكد عليها يا جماعه ان اختبار الاختراق مش مجرد هوايه، مش مجرد مهنه. اختبار الاختراق هو شغف، تمام؟ وهو اسلوب للحياه. انت بتستخدم كل معرفتك في اختبار الاختراق في حياتك اليوميه. مثلا اختبار الاختراق اتعلمت من خلاله ازاي التعامل مع جوجل دوك او الجوجل دايركتيف، تمام؟ الجوجل دايركتيف دي انا يعني هي بتحاول بتساعدك في عمليات البحث. بتحاول ان انت تستخدم جوجل بدل ما انت تستخدم مثلا تكتب حاجه معينه انت عايز تستخدمها، لا جوجل بتوفر لك حاجه اسمها جوجل دوك او جوجل دايركتيف.
بتحاول ان هي يعني تخصص البحث بتاعك اكتر بدون الدخول في تفاصيل. انا مش عايز ادخل في تفاصيل جوجل دوكس، بس هي الفكره ان في حاجات كتير في الهاكينج انت بتستخدمها في حياتك اليوميه، وده مهم. تمام، عشان كده احنا بنقول ان هو اسلوب حياه. طول ما هو مجرد هوايه بالنسبه لك او مهنه مش هتقدر ان انت تبدا فيه. طيب، هل استخدامي للادوات الخاصه باختبار الاختراق ده هيجعلني ان انا مختبر اختراق؟ يعني السؤال ده ممكن ان هو يختلف بالنسبه للسكريبت او هاكر حقيقي، لان السكريبت شايف ان هو ما دام استخدم ادوات خاصه باختبار الاختراق يبقى هو كده هاكر. وتلاقي دايما ان هو يعني بيحاول ان هو يعني مش عارف اوصلها لكم ازاي، بس هو بيحاول ان هو يقول على نفسه دايما ان هو هاكر. وحتى لما تيجي تكلمه بالعقل تقول له يعني الحاجات اللي هو استخدمها دي او الادوات دي مش مجرد استخدامك للادوات يبقى انت اصبحت هاكر. تمام، هتلاقيه طبعا ان هو دخل في جدال سوفسطائي مع يعني بدون التدخل في تفاصيل في الكلام بتاعه. بس على العموم، ازاي ان انا اخلي الادوات دي هنا بقى، ازاي ابقى مختبر اختراق؟ كمختبر اختراق انا لازم اكون متمتع بالمهارات اللي تخليني اقدر استخدم الادوات دي بشكل يؤهلني ان انا اقوم بعمليه اختبار اختراق. نفس الفكره يا جماعه بالنسبه مثلا لو الساعه مثلا بتاعتي باظت. تمام، فانا حاليا قدامي محلين قدامي عايز اصلح الساعه بتاعتي فيه. المحل الاول محل يعني البراند بتاعته عالميه، وفي نفس الوقت في نفس المكان جنبه على طول مثلا يعني كشك صغير بتاع مثلا راجل عجوز كده. تمام، طيب طبعا بالنسبه للبراند العالمي هيكون عنده ادوات افضل من الادوات اللي عند الراجل العجوز ده. تمام، فشيء طبيعي لو واحد بص على الصوره من بره يلاقي ان هو يقول لي طبعا انا هودي الساعه بتاعتي البراند ده. تمام، مع ان هو ما بصش لحاجه مهمه جدا هنا في النقطه دي، وهي ان الراجل العجوز ده عنده خبره على مدار السنين. تمام، ممكن ان هو بالادوات الضئيله بتاعته او بالامكانيات الضئيله بتاعته يقدر ان هو يصلح الساعه بتاعتي افضل من شخص عنده امكانيات او عنده ادوات افضل. تمام، فهنا يا جماعه الفرق بين السكريبت كيت، لان السكريبت كيت لو معاه مثلا ممكن ان هو يشتري ادوات مدفوعه. تمام، ادوات بتقوم بكل حاجه بشكل آلي هتوفر عليه وقت طويل. تمام، بس السكريبت كيت هنا يا جماعه ما بيكونش فاهم الاداه دي بتقوم بعملياتها ازاي، ما بيكونش فاهم الاداه دي بتشتغل ازاي. تمام، سواء بقى في اكتشاف الثغرات او في مثلا عمليات الفحص او ايا يكن. تمام، فاهم حاجه بالنسبه لي يا جماعه تفهم ان عمليه اختبار الاختراق او عشان تبقى مختبر اختراق لازم تفهم ان عمليه اختبار الاختراق متكامله بين المهارات الشخصيه الخاصه بيك والادوات اللي انت بتستخدمها في عمليه اختبار الاختراق. يعني مش مجرد مثلا استخدامك لحاجه زي الاكسبلويت. تمام، وهو اداه بتجمع الاكسبلويت، جمع عدد كبير جدا من الاكسبلويت. تمام، هتلاقي دايما السكريبت كيت بيحاول ان هو يتفاخر قدام الناس اللي مش فاهمين اختبار الاختراق بان هو مثلا يفتح الاكسبلويت ويكتب له يعني كام امر كده وكده بقى ان هو هاكر. تمام، مع انه مش فاهم. انت لو جيت سالته اساسا الاكسبلويت ده اشتغل ازاي، تمام، بشكل مانوال، مش هتلاقي ان هو قدر ان هو يقوم باي حاجه. يعني مش هتلاقيه ان هو عارف يجاوب عليه. طيب، حاجه اخيره يا جماعه في النقطه دي، وهي يعني مقوله انا بحبها جدا للدكتور احمد زويل، قالها في حفله استلامه لجائزه نوبل سنه 1999، وهو قالها بالعربي وسط الناس كلها ووسط الحضور كله. قال: ويل لطالب علم راضي عن نفسه. في الوقت اللي انت تقول عليه انا محترف ومفيش حاجه ثانيه اقدر اتعلمها في اختبار الاختراق، في الحاله دي انت فشلت. لان معرفتك حاليا بعد 10 سنين مش هتساوي اي حاجه طول ما انت في اي مجال عمليه، يعني في اي مجال الحاجات المعلومات اللي فيها بتتطور مع الزمن. فما ينفعش ان انا اوصل لمرحله اقول ان انا اكتفيت بالعلم اللي عندي، معنى كده ان انا فشلت. ما ينفعش بعد 10 سنين مش هبقى محترف. معلوماتي اللي بعد 10 سنين اللي انا ما قدرتش اجددها مش هتوصل لاي حاجه، هتخليني مساوي بشخص لسه بادئ في المجال. تمام، فانا ما ينفعش ان انا
وعلى فكره يا جماعه ده شيء يعني كل الناس اللي عارفيني انا عمري ما قلت على نفسي محترف. انا ممكن السيرتيفيكيشن اللي معايا او معرفتي حاليا ممكن هي تصنفني كمحترف، بس انا عمري ما قلت او تفخرت ان انا محترف، لان انا عارف ان في حاجات كتير جدا انا لسه ما اتعلمتهاش، في حاجات كتير جدا يعني انا بحاول اتعلم. اختبار الاختراق هو عمليه زي ما احنا شايفين في التعريف، الناس طبعا لو النور يعني مخليهم مش شايفين. عمليه الاختبار الاختراق هي عمليه انا بكشف فيها الثغرات اللي موجوده في اي سيستم، سواء ان هو ويب ابلكيشن او ويب سيرفر. كل ده طبعا في نقطه هنا وهشرحها لكم بعد دي، الفرق بين اختبار الاختراق وتقييم نقاط الضعف او البنتريشن تيستنج اللي هو اختبار الاختراق، والفرق بينه وبين الفولنربيلتي اسسمنت اللي هو تقييم نقاط الضعف. بس خلينا حاليا في تعريف اختبار الاختراق. تعريف اختبار الاختراق يا جماعه هو عمليه انا بكشف فيها ثغرات بتهدد امن السيستم اللي انا بعمل له اختبار اختراق، تمام، وفي نفس الوقت انا بستغلها ليه؟ عشان اؤكد وجودها. طيب ايه الفرق بين اختبار الاختراق وتقييم نقاط الضعف؟ على فكره يا جماعه في ناس لحد دلوقتي يعني هم معرفتهم مش ضئيله في اختبار الاختراق، ومع ذلك مش قادرين يعني يفرقوا بين المصطلحين. المصطلحين مهمين جدا وفي فرق شاسع بينهم، وعلى فكره انت ممكن لو مثلا رحت للكلاينت ورحت انت او العميل ورحت انت اتفقت معاه على عمليه تقييم نقاط الضعف وقمت على عمليه اختبار الاختراق، بدلا من تقييم نقاط الضعف انت ممكن تتعرض لمساءله قانونيه. طيب نقاط الضعف يا جماعه على فكره يعني عمليه اختبار الاختراق مكونه على حسب المنهجيه الخاصه بالبي تي اي اس مكونه من 7 مراحل. تمام؟ خلينا نروح للسلايد اللي بعد كده. تمام، انا هرجع للسلايدات اللي فاتت دي، بس انا عايز اوريكم خطوات او مراحل عمليه اختبار الاختراق وفقا لمنهجيه البي تي اس. طبعا في منهجيات كتيره او ميثودولوجي مختلفه في اختبار الاختراق، بس البي تي اس تعتبر الاحدث ويعني بيتم تحديثها باستمرار وقائم عليها كتير جدا من الاسم الهاكر. طيب زي ما احنا شايفين هي مكونه من 7 مراحل. اول مرحله، وطبعا كل ده انا هقول كل مرحله بتتكلم في ايه، بس حاليا هم زي ما احنا شايفين 7 مراحل. اول مرحله هي البري انجيجمنت انتراكشن، وثاني مرحله هي الانتليجنس جاذرنج، وفي ناس بتقول عليها الانفورميشن جاذرنج، او في ناس بتقول عليها الريكونسنس، في ناس بتقول عليها برضه الانيموريشن. المرحله الثالثه هي الثريت موديلنج، والرابعه هي الفولنربيلتي اناليسيس. طيب بمجرد يا جماعه في الجزئيه دي ان هي بمجرد ان انا انتهي من الفولنربيلتي اناليسيس انا كده خلصت عمليه تقييم نقاط الضعف او اللي هي الفولنربيلتي اناليسيس، اسف الفولنربيلتي اسسمنت. تمام؟ يبقى انا الفكره بين الاثنين كالتالي. انا حاليا لو ماشي مع واحد ورحت مثلا لقيت في قفل موجود على باب، تمام؟ فانا رحت قلت له انا شاكك ان القفل ده من نوعيه رديئه، ومن السهل ان انا يعني يتم ان هو كسره مثلا. فكل ده انا في مرحله الشك، انا ما اكدتش ان هو من نوعيه رديئه، لا انا شاكك ان هو من نوعيه رديئه. فانا بمجرد شكي يبقى انا خلصت كده الفولنربيلتي اناليسيس. يبقى الفولنربيلتي اناليسيس ان ما بستغلش الثغره، لا انا بس بخمن ان هي موجوده. كل القرائن اللي حواليا يعني احتمال كبير جدا ان الثغره تكون موجوده، ممكن هي ما تكونش موجوده، لان يعني معظم الفولنربيلتي اناليسيس او الفولنربيلتي سكانرز معتمده على حاجه اللي هي التخمين. طيب امتى اسميها عمليه اختبار الاختراق؟ بمجرد ان انا اوفر البروف كونسبت او تاكيد ان فعلا القفل ده من نوعيه رديئه. هاكد امتى؟ هاكد ان انا لما اروح اكسر القفل واقول له شفت انا قلت لك ان القفل ده من نوعيه رديئه. فمعنى كده ان انا وفرت البروف كونسبت، وفرت التاكيد اللي ياكد ان القفل ده من نوعيه رديئه او الثغره دي متواجده. فانا في الحاله دي في عمليه اختبار الاختراق انا هنا في الفولنربيلتي اناليسيس انا شاكك ان في وجود ثغره، بس في الاكسبلويتيشن انا بروح استغل الثغره عشان ااكد وجودها. طبعا بعد كده بنيجي البوست اكسبلويتيشن، وكانت يعني في الاصدار الاول من المنهجيه كان اسمها مينتيننج اكسس، وبعد كده هقول لكم ليه تم تغييرها. بعد كده بنيجي لمرحله الريبورتنج. خلينا نرجع للاستراتيجيه بعد كده، وبعد كده هرجع للمراحل.
في اكتر من مصطلح بيطلق على الهاكر ده. على فكره الهاكر يعني عاده بتلاقي ان هو الهاكر ده يعني واخد المصطلح واخد تاثير سلبي جدا في الوطن العربي وحتى في العالم كله، تمام؟ بس المشكله ان في الوطن العربي احنا يعني بنساوي كلمه هاكر مع سكريبت كده. هو السكريبت كده يا جماعه هو شخص معرفته ضئيله جدا باختبار الاختراق، تمام؟ هو كل اللي بيعمله ان هو بيعتمد على ادوات جاهزه تم برمجتها سابقا بهاكر حقيقيين، تمام؟ كل اللي هو بيعمله ان هو بيحاول ان هو ياكد ان هو هاكر من خلال استخدام الادوات زي اللي انتم بتشوفوهم في التلفزيون حاليا اللي هم بيفتحوا تلاقيهم فاتحين البرامج وكل اللي بيعملوه ان هم بيدوسوا على زرار بيقولوا ان كده اخترقوا موقع مش عارف ايه وموقع ايه وموقع ايه، تمام؟ دول مش هاكر يا جماعه، دول سكريبت كده اللي انتم بتشوفوهم في التلفزيونات دول، تمام؟ بالذات التلفزيون المصري الرائع بتاعنا. على العموم بالنسبه للجزئيه دي الهاكر عند الاجانب بيسووه بالبلاك هات. البلاك هات يا جماعه عنده نفس المعرفه اللي عند الوايت هات بس هو بيستخدمها في يعني لاسباب خاصه بيه. يعني ما بيستخدمهاش لمجرد ان هو عايز يخدم مثلا مجتمع امن المعلومات. طيب الهاكر يا جماعه هو بيطلق عليه برضه الاسم الهاكر او بيطلق عليه الوايت هات هاكر. فاي شخص بيتكلم معاك قال لك الوايت هات هاكر تعرف ان هو قصده على اي مصطلح من الاثنين دول سواء هاكر او اسم هاكر. نفس الشيء بالنسبه لعمليه اختبار الاختراق. اختبار الاختراق بالانجلش يعني بنقول عليها البنتريشن تيستنج، بيتم اختصارها بالمصطلحات دي كلها طبعا البين تيستنج او البي تي، تمام؟ برضه الاسم الهاكينج بيشير الى نفس الشيء، الهاكينج والوايت هات هاكينج والاوفنسيف سكيورتي. الريد تيمينج هو مصطلح مختلف شويه بس يعني معظم الناس بتقول عليه يعني ان هو برضه نفس الشيء بالنسبه لاختبار الاختراق. طيب النقطه دي مهمه جدا يا جماعه. حد فيكم شاف فيلم او سلسله افلام ستار وورز قبل كده؟ السلسله دي يا جماعه هي سلسله يعني اللي هي سلسله حرب النجوم. كانت فكره السلسله ان في جانبين، كان في حرب بين جانبين اللي هم الجداي والسيث. الفرق بين الاثنين ان هو يعني كانوا اول فيلم اتعمل للسلسله دي كانوا عاملين بوستر يعني عبقري، لان كان البطل بتاع الفيلم هو طفل صغير بس في نفس الوقت هو في الاجزاء اللي بعد كده بقى الشخصيه الشريره الرئيسيه. بس هو البوستر كان عبقري في ايه؟ ان هو كان في البدايه كان مصور الطفل ده والخيال بتاعه كان موجود على صخره، كان مصوره في الشخصيه الشريره بعد اللي بقت في الاجزاء بعد كده، تمام؟ معنى كده يا جماعه الفكره اللي انا عايز اوصلها لكم ان الخط الفاصل بين ان انت تبقى بلاك او وايت رفيع جدا، تمام؟ يعني ممكن ان انت كوايت، تمام؟ ومثلا زي ما بيقولوا كده واحد نرفزك، تمام؟ رحت انت اخترقت مثلا الويب سايت بتاعه او اخترقت السيستم بتاعه، تمام؟ ففي الحاله دي يا جماعه انت هتفضل يعني حطيت نقطه سوداء في الملف بتاعك، لان بعد كده مفيش عميل هيثق فيك، تمام؟ بمجرد ان انت عملت حاجه بيقوم عليها ما فيش حد بيقوم عليها غير البلاك هات. طيب البلاك هات يا جماعه والفرق بين البلاك هات والوايت هات، الوايت هات هو بيحاول ان هو يستخدم معرفته في اختبار الاختراق، بيحاول ان هو يحمي المنظمات، بيحاول ان هو يحمي سواء مثلا هو شغال مثلا في المخابرات مثلا، سواء ان هو شغال في شركات، سواء ان هو شغال في اي حته، هو كل وظيفته، تمام؟ او اللي اهتمامه ان هو بيزود حمايه السيستمز اللي بيقوم او اللي هو مسؤول عنها. طيب ازاي عمليه اختبار الاختراق؟ انا بقول ان انا بخترق السيستم، تعتبر ان انا بزود حمايه السيستم ده. انا بخترقه ايه؟ ازاي ان انا بزود الحمايه بتاعته؟ لان يا جماعه كوايت هات انا بقوم باختبار اختراق، عشان كده احنا حطينا كلمه اختبار. انا فعلا بقوم بعمليه الاختراق، بس في نفس الوقت انا هدفي هو ان انا ازود الحمايه بتاعه السيستم. ازاي؟ ان انا بمجرد اكتشاف الثغرات واؤكد وجودها انا بقول للفريق المسؤول عن التعامل مع الثغرات دي بان هو يبدا في اصلاحها. فبالتالي بعد كده مفيش شخص عنده نوايا خبيثه اللي هو بنقول عليه الماليشيس يوزر، تمام؟ او اللي هو البلاك هات يقدر ان هو يخترق الثغرات دي. ليه؟ يبقى انا سبقته في ان انا اخترقته وبعد كده صلحت الثغرات.
اخترقت السيستم وبعد كده ان انا صلحت الثغرات. تمام؟ فانا بالتالي انا بحمي الويب سايت او ايا يكن السيستم اللي انا بعمله. هنا النقطه دي مهمه جدا يا جماعه، وهي زي ما قلت ان مصطلح الهاكر، تمام، مصطلح الهاكر عاده بيطلق في الوطن العربي على السكريبت كده. فاحنا لازم ان احنا نفرق بين الاثنين. ما ينفعش ان انا مثلا السكريبت كده اخترق موقع شيف الشربيني عشان مش عارف اعمل الاكله دي ما عجبتوش. ما ينفعش ان انا بمجرد ان انا واحد عمل كده اخترق موقع شيف الشربيني، طبعا شيف الشربيني مش هيحمي الموقع بتاعه. تمام؟ فهو لو اخترق السيستم ده عن طريق مثلا ثغره يعني ضعيفه جدا، ما ينفعش ان انا اقول عليه ان ده هاكر. تمام؟ الهاكر ما بيقومش يعني الهاكر ما بيقومش ان هو يستغل معرفته دي، تمام، في او حتى يعني ما بيستغلش معرفته دي في مواقع ضعيفه. لا، هو لو هيجي يخترق ويب سايت، هيخترق مثلا هيعمل ديدوس اتاك مثلا على الفيسبوك، تمام، او على جوجل او على مايكروسوفت. تمام؟ فهو ده الهاكر. الهاكر الهاكر عشان تسميه هاكر ما ينفعش ان انت تستهدف مواقع ضعيفه. في حاجه يا جماعه بنقول عليها ان هي توزيع التالي. توزيع التالي دي قامت بيها شركه اوفنسيف سكيورتي. الشركه دي يعني هي في البدايه كانت عامله توزيع اسمها الباك تراك، فبالتالي هي توزيع الاحدث بالنسبه للباك تراك، يعني هي التجديد بتاع الباك تراك. طيب ليه انا بستخدم توزيع؟ ايه توزيع اختبار الاختراق؟ توزيعات اختبار الاختراق يا جماعه هي توزيعات بتجمع لي الادوات الخاصه باختبار الاختراق في مكان واحد. تمام؟ انا ممكن استخدم توزيعات لينكس مختلفه، يعني ممكن استخدم الاوبونتو، زي ممكن استخدم الفيدورا، ممكن استخدم الريد هات، ايا يكن التوزيع اللي انا بستخدمه. بس اهم حاجه بالنسبه لي انا ليه، على فكره في ناس يا جماعه هنا بتقول مثلا مختبر الاختراق اللي بجد ما يستخدمش توزيعات جاهزه، لا هو يحمل الادوات دي او يعمل لها انستول على ايا يكن السيستم اللي هو بيستخدمه. تمام؟ طبعا مش هيكون ويندوز. بس في الحاله دي يعني انا بختلف معاهم في النقطه دي. توزيعات اختبار الاختراق اللي هي زي التالي، توزيعات اختبار الاختراق اللي هي زي توزيعة التالي ما ينفعش ان انا يعني في رايي الشخصي ان هي بتوفر عليا الوقت، لان هي جمعت لي كل الادوات اللي انا بحتاجها في عمليه اختبار الاختراق في مكان واحد، بدل ان انا مثلا، وطبعا بتكون التوزيعات دي متوافقه جدا مع كل اداه موجوده جواها. فانا دلوقتي وفرت على نفسي وقت ان انا مثلا بستخدم توزيع زي فيدورا وحملت عليها ادوات زي المكسبلويت. المكسبلويت طبعا بيكون محتاج ادوات ثانيه بيكون معتمد عليها. تمام؟ وشيء طبيعي ان انا لو جيت حملتها مثلا على توزيع الفيدورا ممكن اقابل مشاكل. تمام؟ فانا ليه اقابل المشاكل دي؟ فانا بالنسبه لي الاسهل ان انا استخدم توزيع مخصصه لاختبار الاختراق، هتكون متكامله تماما مع اي اداه موجوده جواها. النقطة دي يا جماعة مهمة جدا، وهي إن أنت لما تيجي تجرب أو أي حاجة أنت بتتعلمها في اختبار الاختراق ما ينفعش إن أنت تجربها على مواقع أنت لا تملك الصلاحية إن أنت تجرب عليها. فأرجو إن أي حد يجرب يحاول إن هو عايز يتعلم اختبار الاختراق، كلنا اتعلمنا بالطريقة دي على فكرة، أو يعني يمكن أنا من وسط القليلين في زمايلي، لأن في زمايلي بيحبوا أوي إنهم بدأوا كبلاك يعني. فهم ايه؟ ففي النقطه دي انا في رايي الشخصي ان احنا نجرب على فيرتشوال ماشينز زي مثلا الفيرتشوال بوكس او الفي ام وير، ممكن ان انا احمل فيه الاهداف اللي انا عايزها سواء ويندوز سواء لينكس سواء ايا يكن الهدف بتاعي، وابدا ان انا اجرب اختبر. تمام؟ بدل ما انا اجرب على موقع قائم، تمام، انا معيش صلاحيات ان انا اقوم بعمليه اختبار اختراق عليه، فبالتالي اتعرض للمساءله القانونيه. تمام؟ وخصوصا لو انا مثلا في امريكا، فشيء طبيعي ان انا لو في امريكا هتكون مسجل في الاف بي ار. طيب تعالى نرجع يا جماعه لمراحل اختبار الاختراق. زي ما قلت لكم هو في اكثر من منهجيه، وزي ما قايل هنا ان المنهجيات ممكن ان هي تختلف. يعني المنهجيه ممكن تلاقي ان في منهجيات غير البي تي اس مقسمه مراحل اختبار الاختراق لمثلا 4 مراحل او 5 مراحل. تمام؟ انا اقصى حاجه شفتها تقريبا كانت 7 مراحل وهي منهجيه البي تي اس. طيب تعالى نشوف كل مرحله من المراحل دي بقوم فيها بعمل فيها ايه. على فكره يا جماعه انا اللي يهمني ان انتوا تكونوا فاهمين كل مرحله من المراحل دي انتوا بتدخلوا فيها بايه، ما يهمنيش المصطلح نفسه لان المصطلح ممكن يتغير. زي ما قلت لكم في البدايه كان مثلا البوست اكسبلويتيشن كان المينتيننج اكسس، او الانتليجنس جاذرنج كان الريكونسنس. تمام؟
فانا دلوقتي اللي يهمني اما اجي اقول لك حاجه بتحصل في الانتليجنس لازم تعرف ان دي خاصه بجمع المعلومات، او ان انا خاصه في المرحله دي. تمام؟ يعني انا ليا صديق من اصدقائي جه مكان بيقرا لي يعني جزئيه من كتاب، فالجزئيه من الكتاب طبعا الكتاب كان انجلش، فهو بيقرا لي الجزئيه دي من الكتاب، فانا قلت له على طول الجزئيه دي في مرحله الريكونسنس. تمام؟ معنى كده ان اهم حاجه يا جماعه ان انتوا تكونوا عارفين محتوى كل مرحله، ما يهمنيش الاسم بتاع المرحله بس، يعني حاليا هي دي الاسماء الخاصه بمنهجيه البي تي اس، بس ممكن تتغير مع الزمن. فانا اللي يهمني ان انت تكون عارف كل مرحله بتحتوي على ايه، او انت بتقوم فيها بايه. طيب البري انجيجمنت يا جماعه اهم مرحلتين بالنسبه للوايت هات هي البري انجيجمنت والريبورت. تمام؟ بالنسبه للبلاك هات، البلاك هات ما بيقومش بمرحله البري انجيجمنت ولا مرحله الريبورتنج. تمام؟ لا ده بيقوم على طول بالانتليجنس جاذرنج، وبعد كده بينتهي بالبوست اكسبلويتيشن او الاكسبلويتيشن. البري انجيجمنت دي بالنسبه لي انا بقوم فيها ايه؟ ليه انا بقول ان هي تعتبر من اهم المراحل؟ لان البري انجيجمنت يا جماعه هي مرحله انا بقوم فيها ان انا بروح اقابل العميل، سواء انا او ممثل من الشركه بتاعتي. تمام؟ بيروح يقابل العميل، بيبدا يفهم منه هو العميل عايز ايه بالظبط، سواء ان هو مثلا عايز بنتريشن تيستنج او عايز ان هو يقوم بعمليه فولنربيلتي اساسا. غير كده انا يعني اي سؤال في بالي انا هبدا اسال العميل ده عليه. مثلا ايه الهجمات اللي انا مسموح لي ان انا اقوم بيها؟ لان في بعض العملاء مثلا ما بتفضلش الهجمات الديدوس، او هي حاجه الخدمه اللي هي يعني بتعمل فلود مثلا للويب سيرفر، بحيث ان هو انت من كتر الباكس اللي بتتبعت له انت مش قادر ان انت توصل للويب سايت، بمعنى ان هي بتوقعك بس ما بتخترقوش. طيب ففي بعض الشركات مثلا شركات زي امازون، تمام؟ شركه زي امازون ما ينفعش ان الويب سايت بتاعها يقع. ليه؟ لان في الحاله دي هتخسر عملاء كتير كانوا ممكن ان هم يشتروا المنتجات اللي موجوده عليهم، وبالتالي هيخسروا ملايين. فالهجمات دي دوس ممكن ان بعض العملاء ان هم ما يوافقوش عليها. نفس الشيء بالنسبه للسوشيال انجينير، او اللي هي بالعربي الهندسه الاجتماعيه. تمام؟ او فن اختراق العقول. تمام؟ لان هي كل يعني بدون دخول في تفاصيل السوشيال انجينيرنج، السوشيال انجينيرنج يا جماعه هي انت بتحاول فيها ان انت تستغل معرفتك بالشخص اللي قدامك او بالجنس البشري عموما، وتبدا ان انت يعني تعمل سيناريو تستغل او يعني تبدا ان انت تجمع من الشخص ده المعلومات. تمام؟ سواء ان هي باسورد او معلومات سنسيتيف داتا او ايا يكن. تمام؟ طيب زي ما قلت البري انجيجمنت يبقى هي المرحله اللي انا بقابل فيها العميل، سواء انا او ممثل من الشركه بتاعتي. تمام؟ بيبدا ان هو يتفق معاه على كل حاجه. ايا يكن المعلومات اللي في بالي ان انا عايز اسال عميل، مثلا زي معلومات ان هو مثلا لو حصلت في خلال عمليه اختبار الاختراق مثلا وصلت للفولنربيلتي اناليسيس وقابلت ويب سايت او هوست انا ما كانش في البدايه يعني قايلين لي عليه ان انا اعمل له اختبار اختراق، بس انا شايف ان الويب سايت ده ممكن ان هو ياثر على حمايه بقيه السيستم بتاعي او بقيه الاجزاء اللي موجوده في النتورك. فبالتالي انا لازم اسال العميل انا مين الشخص اللي انا اتصل بيه لو واجهت موقف زي ده. دي من الحاجات اللي انا بتفق عليها في البري انجيجمنت، هي مرحله التحضير لاختبار الاختراق. تمام؟ طيب فهي زي ما قلت هي المرحله طبعا بتحتوي على اكتر من كده بكتير. زي ما قلت اي سؤال يعني بيجي على بالي انا ببدا ان انا اساله للعميل. طيب الانتليجنس جاذرنج يا جماعه هي مرحله زي ما قلت بتختلف التسميه بتاعتها، في ناس بتسميها الانفورميشن جاذرنج، في ناس بتسميها الريكونسنس، بس هي فكرتها هي جمع المعلومات. انت بتبدا تجمع المعلومات عن الهدف بتاعك، سواء معلومات تقنيه او معلومات غير تقنيه. طيب على فكره دي اهم مرحله بالنسبه يعني طبعا البري انجيجمنت انتراكشنز والريبورتنج دي مراحل غير تقنيه. تمام؟ بس المراحل التقنيه بتبدا بالانتليجنس جاذرنج، دي هنا ببدا اقوم بقى بعمليه اختبار الاختراق وبتنتهي بالبوست اكسبلويتيشن. اهم مرحله بالنسبه لي هي انتليجنس جاذرنج. احنا في سنين قبل كده على مجتمع اي سكيورتي عملنا نقاش وقلنا انت بتبدا ازاي كمختبر اختراق، بتبدا ان انت تعمل اختبار اختراق. لقينا 99% من الاشخاص اللي جاوبوا على النقاش قالوا ان انا بفتح مثلا اداه زي الانماب، وهي اداه فحص
بتفحص البورتات او السيرفيس اللي شغاله على البورتات دي، بحيث ان هي تطلع لك مثلا انواع البورتات او انواع السيرفيس اللي شغاله دي على البورتات، تمام، او ايه البورتس اللي مفتوحه، تمام، اللي هي المنافذ. طيب ففي الحاله دي 99% من اللي جوه يا جماعه مش هيقدروا ان هم يقوموا بعمليه اختبار الاختراق، لان من دون جمع المعلومات اللي انا بجمعها في الانتليجنس جذرا، تمام، وخصوصا مرحله الريكونسنس، ممكن تقول على مرحله الريكونسنس اللي هي مرحله الاستطلاع، تمام، هم بيقوموا فيها. هتلاقي مثلا في افلام الحروب او ايا يكن، هتلاقي ان هم بيقولوا احنا بنقوم بعتنا مثلا طائرات الاستطلاع. طائرات الاستطلاع دي يعني ما بتحتكش مع العدو بتاعي ابدا، او الهدف بتاعها، تمام. كل اللي هي بتعمله ان هي بتبدا تجمع معلومات. طيب تخيلوا معايا الموقف يا جماعه، في اثنين، تمام، لصين، كل واحد فيهم عايز يسرق بنك. طيب اول واحد منهم بدا ان هو اول حاجه عملها راح اشترى مسدس وراح دخل على اول بنك شافه، وراح دخل قال لهم كله يرفع ايديه انا هسرق البنك، تمام. طيب الثاني راح بدا ان هو يجمع معلومات عن البنك زي كل الافلام اللي بنشوفها في هوليوود، تمام، زي ايطاليان جديد، زي الافلام كلها، تمام. بيبداوا ان هم يجمعوا معلومات كتير جدا عن الهدف بتاعهم. يشوفوا مثلا كاميرات المراقبه، هل في السكيورتي موجودين في المكان، اكتر مثلا وقت بيكون الفلوس متواجده في البنك، ايا يكن المعلومات اللي هم بيجمعوا. بيحطوا خطه الهروب، بيحطوا مثلا خطه اللي هي الخطه البديله، تمام. طيب تخيلوا معايا انه واحد اكتر ممكن ان هو يقدر يسرق البنك ده. شيء طبيعي الشخص الثاني اللي جمع المعلومات، لان الشخص الاولاني حتى لو نجح ان هو سرق البنك، يعني بعديها بفتره قصيره جدا هيتم القبض عليه طبعا. انما الشخص اللي جمع المعلومات هيقدر ان هي نسبته في نجاح سرقه البنك ده هتزيد. شيء طبيعي يبقى جمع المعلومات هي حاجه مفيده جدا بالنسبه لي، او هي القائم عليها وظيفتي. في اي حاجه يا جماعه في الحياه احنا بنحاول ان احنا نجمع معلومات. لو انا مسافر مثلا في مكان انا مش عارف المكان ده متواجد فين، تمام، هبدا ان انا قبل ما اروح هبدا ان انا اشوف هروح المكان ده ازاي، تمام. فاي حاجه انا جمع المعلومات يعني حاجه قياسيه بالنسبه لي. الثريت موديلنج يا جماعه هي حاجه اضافت جديد لمنهجيه البي تي اس، وهي يعني هي ممكن نقول عليها خطه الهجوم، بالعربي كده خطه الهجوم. شفتوا فيلم الناصر صلاح الدين؟ شفتوا ما هو كان واقف وحاطط الخريطه بتاعه اللي هيقوموا عليها، هيحاولوا ان هو يعني ان هم هيقوموا بالحرب فيها في المكان. هو اختار مكان محدد، تمام. كل اللي قالوا ان هو مثلا ان احنا هنستناهم في المنطقه الفلانيه، واول ما يجوا، تمام، هنروح ان احنا نهجم عليهم. فنفس الفكره يا جماعه ان انا ستريت موديلنج، انا بحاول اشوف الخيارات اللي قدامي، تمام، بحاول اشوف كل المعلومات اللي انا جمعتها وابدا ان انا احط خطه الهجوم عليها، تمام. يبقى انا كل المعلومات اللي انا جمعتها ببدا ان انا اقيمها واشوف ايه اهم خطه هجوم بالنسبه لي، وابدا احط الخطط البديله بعد كده، يعني الخطه الرئيسيه في الهجوم وبعد كده الخطه البديله، تمام. ممكن تكون الخطه البديله دي فيها من اكثر من فيرجن، تمام. يعني ممكن تكون في الخطه الف والب وج وعادي. طيب يبقى الثريت موديلنج يا جماعه هي مرحله انا بحاول اقيم فيها المعلومات اللي عندي. طيب الثريت موديلنج ايه اكتر حاجه انا ممكن اهاجمها؟ اكتر حاجه انا ممكن اهاجمها يا جماعه هي الحاجه اللي بتضر الاسيد. الاسيد ده يا جماعه الناس اللي بتدور طبعا ما تعرفه، وهو الاصل. الاصل ده هو ايه؟ الاصل يا جماعه ان هو لو بدونه او حصل له اي ضرر، شركتي او شغلي هيتضرر، هيخسر فلوس، تمام. يبقى الاسيد مثلا لو مطعم، فشيء طبيعي مثلا الحاجات اللي بيحضروا فيها او المكان اللي بيحضروا فيه الاكل لو حصل له اي ضرر انا هخسر فلوس. لو مثلا المطعم ده شغال جدا في الدليفري مثلا، تمام، فشيء طبيعي الحاجات اللي بيوصل بيها سواء طبعا عربيات او ايا يكن اللي بيوفر بيها وسيله الدليفري، لو حصل لها اي ضرر انا هخسر فلوس، هخسر عملاء، فبالتالي انا هخسر فلوس. فانا اهم حاجه بالنسبه لي هي ان انا اهاجم على الاسيد. لو اكتشفت ان في ثغره في الاسيد او بتضر الموقع او السيستم القائم عليه عمل المنشاه اللي انا بعمل لها اختبار اختراق، شيء طبيعي ده اول حاجه انا هاجمها، تمام. بس تحطوا في اعتباركم ان الاسيد دايما بيكون اكتر مكان عليه حمايه، تمام.
نفس الشيء مثلا لما كلنا نكون داخلين المترو كده وانا مثلا في جيبي 10000 جنيه، فشيء طبيعي اول حاجه اعملها ادخل المترو ان انا احط ايديا في جيبي اللي فيه الفلوس. تمام؟ فهم نفس الفكره بالنسبه للاسد، هم بيحاولوا ان هم يحموه لان عارفين ان اي ضرر للاسد ده هيأثر على العمل بتاعه. بعد كده يا جماعه بنيجي للفولنربيلتي اناليسيس، وهي مرحله يعني بتحاول ان انت فيها تقيم نقاط الضعف بتاعتك، بحيث ان انت بتحاول ان انت تكتشف نقاط الضعف. طبعا بعد ما جمعت المعلومات وبعد ما هجمت بتحاول ان انت تبدا. على فكره مع السيلف موديلنج برضه ان هي ممكن هي مرحله متنقله، بمعنى ان انا ممكن ان انا احطها بعد الفولنربيلتي اناليسيس، لان بعد ما اكتشفت الاستغلالات انا ممكن ابدا ارجع اخطط تاني. ممكن بعد الاكسبلويتيشن كمان. تمام؟ لان بعد الاكسبلويتيشن ممكن اكتشف معلومات تخلي اغير المنهجيه بتاعتي او اغير طريقتي في الهجوم. تمام؟ فالسيلف موديلنج هي مرحله متنقله. يبقى الفولنربيلتي اناليسيس يا جماعه هي مرحله زي ما قلت بحاول ان انا اكتشف فيها نقاط الضعف. بحاول ان انا اشوف ايه نقاط الضعف اللي موجوده في السيستم اللي انا بعمل له اختبار افتراضي. طبعا انا ممكن استخدم في الجزئيه دي ادوات بتسهل عليا عمليه الفولنربيلتي اناليسيس، او يعني بنقول عليها الفولنربيلتي سكانر، زي مثلا اداه زي الناسوس او اوبن سورس. تمام؟ كل الاداتين دول، او برضه في كور امباكت. كور امباكت بيوفر المرحلتين دول في اداه واحده زي الفولنربيلتي اناليسيس او الفولنربيلتي سكانر، وبيوفر برضه امكانيه ان انا استغلها من خلال نفس البرنامج. طيب بس كور امباكت يا جماعه هو اداه مدفوعه. طيب الفولنربيلتي اناليسيس يبقى هي المرحله اللي انا بحاول اكتشف فيها الثغرات. بعد كده باجي للاكسبلويتيشن، وهي المرحله اللي انا بستغل فيها الثغرات. يبقى انا زي ما انا قلت هنا الفولنربيلتي اناليسيس، تمام، انا بحاول المرحله دي فيها ما باكدش الثغره، بس انا بحاول اخمنها. معظم يا جماعه السكانرز سواء الانماب وفحص البوردات او الفولنربيلتي اناليسيس بيعتمد على عمليه التخمين. طيب ازاي مثلا ان انا قدرت اكتشف الاوبريتنج سيستم بتاع عملت فحص مثلا لويندوز اكس بي واكتشفت لقيت ان هو السيستم فعلا طلع قال لي ان الويندوز ده ويندوز اكس بي، او السيستم ده ويندوز اكس بي، ما قالش لينكس. ليه؟ طب وانت بتقول تخمين، فازاي اكتشف الموضوع ده؟ نفس الفكره يا جماعه لو انا اتصلت بواحد صاحبي ولقيت ان هو مثلا طفل صغير هو اللي رد، فانا عرفت من صوت الطفل ده ان هو ولد. نفس طريقته في الكلام اكتشفت برضو ان هو طفل مثلا عنده 5 سنين من طريقته في الكلام. نفس الفكره بتقوم بيها عمليه كل برامج الفحص. برامج الفحص كل اللي بتعمله ان هي بتبعت ريكويست تنتظر الريسبونس. تمام؟ انا لما جيت اكتشفت ان الولد ده عنده 5 سنين وان هو ولد فعلا، اكتشفت من خلال ان هو رد عليا. لو كنت انا قلت مثلا قال وهو ما ردش، ما كنتش هعرف اذا كان ده طفل ولد ولا سواء ان هو عنده 5 سنين او لا. تمام؟ فشيء طبيعي. نفس الفكره بالنسبه لبرامج الفحص. برامج الفحص يا جماعه بتعتمد على الريسبونس، الرد اللي بيجي. فهي بتبعت ريكويست او اللي هو طلب، وتبدا ان هي تشوف الرد ده جاي ازاي، لان كل اوبريتنج سيستم وليه سيجنتشر او توقيع محدد. التوقيع ده لما بيجي لي، تمام، ببدا ان انا اكتشف ببدا ان انا احدد عن طريق الرد اذا كان الاوبريتنج سيستم ده ويندوز ولا لينكس، او ويندوز مثلا اكس بي او ويندوز 7. تمام؟ هي نفس الفكره. يبقى برامج البحث مبنيه على عمليه التخمين. بعد كده بنيجي على الاكسبلويتيشن، زي ما قلت ان انا باكد او بوفر حاجه اسمها البروف كونسبت او التاكيد على عمليه اختبار الافتراض. تمام؟ او يعني على وجود الثغره، بحيث ان انا بروح اكسر قفل واقول له انا قلت لك ان القفل ده من نوعيه رديئه، فانا باكد هنا. وعلى فكره يا جماعه الفولنربيلتي انا زي ما قلت ان هي يعني الفولنربيلتي سكانر ممكن ان هي كلها شغاله على التخمين. في شيء طبيعي ممكن ان انا الاقي الفولنربيلتي ظهر لي نقطه ضعف مش متواجده، لان هو خمن ان هي موجوده بس ما قدرش ان هو يحدد فعلا ان هي موجوده او ياكد ان هي موجوده. تمام؟ فانا ممكن ان اجي استغلها، ما ينفعش. ليه؟ لان ممكن يبقى في حالتين، يا اما الثغره مش موجوده يا اما تم اصلاحها. تمام؟ بس هو ما قدرش ان هو يحدد وهو بيعمل الفولنربيلتي سكانر. على فكره بعد كده يعني بعد ما تزيد خبرتك في اختبار الاختراق مش هتعتمدوا قوي على السكانرز اللي هي زي السكانرز الجاهزه. تمام؟ هتبداوا ان انتوا ممكن تقيموها بشكل مانوال. البوست اكسبلويتيشن يا جماعه، طبعا الاكسبلويتيشن يا جماعه ممكن ان هو بينقسم
في حاجه نسيت اقولها لكم، وهي ان الويب هاكينج منقسم الى 3 اجزاء، وهو الويب سيرفر، وممكن ان احنا في الحاله دي نقول عليه ان هو النتورك هاكينج، تمام، لان الويب سيرفر هو جهاز عادي بس بامكانيات اعلى حاطط عليه خادم انترنت، تمام. طيب تاني حاجه يبقى عندي الويب سيرفر، تاني حاجه عندي الويب ابلكيشن اللي هو تطبيق الويب، تالت حاجه عندي طبعا التطبيق الويب زي مثلا الفيسبوك زي تويتر، كل دي تطبيقات ويب. طيب تالت حاجه عندي الويب يوزر. الويب سيرفر يا جماعه في بدايه الهاكينج هو يعتبر الهدف الامثل بالنسبه لاي مختبر اختراق، بس في الحاله دي يعني بعد مع مرور السنين زادت حمايته قوي، فالناس اتجهت للهدف الثاني وهو الويب ابلكيشن، وهو قائم لحد دلوقتي، بس برضه بعد ما حمايته زادت، تمام، هو قائم لان في ناس يعني الثغرات منتشره جدا في تطبيقات الويب، بس برضه حمايته بتزيد مع الزمن، فالناس اتجهت لاضعف حلقه في السلسله. اضعف حلقه في السلسله هي الويب يوزر، اللي هو كل واحد فينا هو ده المستخدم، هو اللي الشخص مثلا لو بيستخدم النظام اللي انا عايز اخترقه، انا ممكن استخدم او ممكن اخترق اليوزر ده اسهل من ان انا اخترق الويب ابلكيشن او اخترق الويب سيرفر، تمام، لان اضعف حلقه في السلسله هي الهيومن يوزر يا جماعه، تمام، اللي هو المستخدم البشري، الموظف اللي في الشركه اللي انا بعمل لها اختبار اختراق، هو ده اضعف حلقه في السلسله. وطبعا عشان استغلها ممكن الجا للسوشيال انجينيرنج. السوشيال انجينيرنج حاجه يعني معرفتها هتفيدكم جدا حتى في حياتكم، على فكره كل واحد فينا استخدم السوشيال انجينيرنج في حياته قبل كده، عشان كده قلت لكم السوشيال انجينيرنج هي اسلوب البريفيشن تيستنج هو اسلوب حياه. السوشيال انجينيرنج يا جماعه زي مثلا الطفل الصغير لما يعيط عشان يخلي والده او والدته يشتروا له لعبه معينه، هو استغل ان هم مش هيقدروا يستحملوا يشوفوه بيعيط، فاستغل معرفته دي وراح معيط عشان يشتروا له اللعبه. هي دي السوشيال انجينيرنج احنا بنستخدمها واحنا اطفال. طيب بعد كده يا جماعه بنيجي البوست اكسبلويتيشن. طبعا السوشيال انجينيرنج فيها اكتر من كده، فيها اساليب اكتر من كده، بس يعني ده كمثال بس. البوست اكسبلويتيشن يا جماعه انا قلت ان هي منقسمه، او يعني قبل كده كانت المينتيننج اكسس، تمام. طيب المينتيننج اكسس دي ليه اتغيرت بعد كده؟ المينتيننج اكسس لو جيت انا اعرفها بالعربي اقول مثلا الحفاظ على الوصول، بمعنى ان انا بعد ما اقوم بعمليه الاختراق ببدا ان انا اسطب مثلا باك دور، بحيث ان انا بدل اما مثلا عايز اوصل للسيستم ده تاني ما ابداش من البدايه خالص الانتليجنت جازم بعد كده سيرت موديلنج بعد كده فولنربيلتي اناليسيس بعد كده اكسبلويتيشن، لا انا احط لي باك دور بمعنى كده ان انا دخلت البيت بدل ما انا اخرج وما اعرفش ادخله تاني وهبدا ان انا مثلا ابدا اعمل نفس اللي عملته وابدا عمليه السطو من البدايه، لا انا بعد ما اخلص عمليه الاكسبلويتيشن انا هسيب مثلا باب الجراج مفتوح، تمام، بحيث ان انا لو عايز ادخل للبيت تاني هقدر ان انا ادخل من باب الجراج، تمام. فهي دي فكره المينتيننج اكسس. بس بعد كده يا جماعه الفكره اتطورت ليه؟ لان انا بعد ما بقوم بعمليه اختبار اختراق مش كل اللي بعمله هو ان انا بحافظ على الوصول بتاعي. ليه؟ لان الهدف بتاعي ممكن اساسا ما يكونش هو الهدف ده، مش ده الهدف الاساسي بتاعي، انا ممكن اكون الهدف ب هو هدفي الاساسي، بس انا ما اقدرش اوصل له، فاضطريت ان انا اخترق الهدف ا وبعد كده اوصل للهدف ب. فمعنى كده ان انا مهمتي مش هتنتهي بمجرد الاكسبلويتيشن او المينتيننج اكسس، لا انا هبدا كمان ابحث بعد ما اخترقت الهدف ا، هبدا ان انا ابحث عن معلومات تقدر توصلني للهدف ب. فمعنى كده ان الفكره توسعت عن جزئيه الحفاظ على الوصول، لا ده بدات ان انا ابحث عن معلومات كمان، يبقى الفكره مش منقصره على الحفاظ على الوصول او المينتيننج اكسس، لا انا بدات اقول البوست اكسبلويتيشن ممكن ان انا اترجمها بالعربي كل ما يحدث بعد عمليه الاكسبلويتيشن او كل ما يحدث بعد عمليه الاستغلال. طيب نيجي لاهم مرحله يا جماعه وهي الريبورتنج. الاهم مرحله بالنسبه للوايت هات هي الريبورتنج. كل المراحل دي اهم مرحله فيهم هي الريبورتنج. ليه؟ طبعا زي ما قلت البلاك هات مش مهتم بمرحله الريبورتنج او البري انجيجمنت، تمام، بس اهم حاجه بالنسبه للوايت هات هم المرحلتين دول، والمرحله الريبورتنج هي الاهم. ليه؟ لان الريبورتنج يا جماعه هو اللي بيعرف العميل او الكلاينت اللي انت قمت له بعمليه اختبار اختراق ايه، تمام؟ انت كل الكلام ده قمت بيه بالكمبيوتر مثلا بتاعك في البيت، فشيء طبيعي العميل بتاع الشركه مش هيقدر ان هو يقيم عملك الا من خلال التقرير النهائي اللي انت بتقدمه له، تمام؟ فهي دي فكره اهميه الريبورتنج. كل اللي انت عملته ما يهمنيش غير الريبورتنج،
لان ده اللي هيبين للعميل اللي انت عملته ده او مقدار المجهود اللي انت عملته. في ناس طبعا مختبرين الاختراق يعني كويسين جدا تمام، بس ما بيحبوش يكتبوا ريبورت، لان هو العمليه يعني الاقل يعني ما فيهاش متعه، لان كل اللي انت بتعمله ان انت بتاخد مثلا سكرين شوت وتبدا ان انت تكتب التقرير بتاعك. بس ده بيأثر عليهم بالسلب، لان الريبورتنج هو يعتبر من اهم المراحل. ليه؟ لان انا قلت ان هو المرحله اللي بتتعامل من خلالها مع العميل. طيب الريبورتنج يا جماعه بيكون مكون من ممكن نقول ان هو جزئين. طبعا انت ممكن لو سالت 100 مختبر اختراق ممكن ان هو يجاوب لك ان الريبورتنج بيتكتب بطريقه معينه وكلهم صح، كلهم ممكن يجاوبوا اجابه مختلفه بس كلهم صح، لان الريبورتنج هو اسلوب خاص بيك انت بتكتب فيه التقرير. تمام؟ زي ما بتكتب موضوع تعبير، طبعا انت مش هتقلب، بس الفكره ان انت مثلا ممكن تغير الاجزاء بتاعه الريبورتنج. الريبورتنج يا جماعه المفروض ان هو بشكل رئيسي بيكون مكون من جزئين. جزء هيكون موجه للسي او مثلا، لان السي او كل اللي عايز يعرفه ان هو السيستم بتاعه مؤمن ولا لا، مش عايز يدخل في تفاصيل. فالجزء الثاني هو بالنسبه لو انت عملته تمام هيكون موجه الاشخاص اللي ممكن يصلحوا الثغرات اللي انت اكتشفتها. فاحنا بنقول عليها تمام الملخص التنفيذي او الاكزيكتيف سامري هو اللي هيوصل للسي او. تمام؟ ده الحاجه اللي هي مختصره جدا. بعد كده بيجي للديتيلد ريبورت اللي هو التقرير المفصل. ده ممكن ان انا اكتب فيه تفاصيل بقى واحط فيه سكرين شوتس زي ما انا عايز، لانه هيكون موجه للاشخاص اللي هيصلحوا او مثلا القسم التقني في الشركه او المنشاه اللي انا بعمل لها اختبار اختراق. تمام؟ فهي دي عمليه الريبورتنج. زي ما قلت ان الريبورتنج يعتبر اهم مرحله. كل المراحل دي يا جماعه هي مراحل اختبار الاختراق الخاصه بمنهجيه البي تي اس. تمام؟ طيب تعالوا نبص على السلايد اللي بعد كده. زي ما احنا شايفين يا جماعه كل الحاجات او المصطلحات اللي قدامنا دي هي منهجيات خاصه باختبار الاختراق. من اهم المنهجيات هي منهجيه البي تي اس. تمام؟ لان زي ما قلت هي الاحدث وقائم عليها مختبرين اختراق يعني معروفين عالميا. الاو اس هي يعني المنهجيه اللي مختصه في الويب ابلكيشن. تمام؟ احنا ممكن نقول ان البي تي اس ممكن تكون تفكيرها موجه للنتورك او الويب سيرفر. تمام؟ انما الاو اس هي تعتبر من اشهر المنظمات. تمام؟ هي يعني عملت منهجيه خاصه بيها خاصه بتطبيقات الويب. هي تعتبر من اشهر المنهجيات او اشهر منهجيه تطبيقات الويب. طبعا نيجي مثلا لمنهجيه يعني ممكن منهجيتين زي دول ممكن اعتقد ان هم ما بقوش بيستخدموا حاليا لان هم يعني مر عليهم العديد من الزمن. تمام؟ ال NISTD مختصه يا جماعه في الانسيدنت هاندلنج. يعني ايه انسيدنت هاندلنج؟ الانسيدنت هاندلنج يعني مثلا بعد ما حصل للمنشاه بتاعتي عمليه اختراق، تمام، بلاك هيد طبعا اخترق المنظمه بتاعتي، انا ببدا هتصرف ازاي؟ هتصرف ازاي دي هي ليها اشخاص مختصين في الجزئيه دي ان هم ازاي يتعاملوا مع الاختراقات اللي بتحصل للمنشاه اللي هم شغالين فيها. فهنا بنقول عليها الانسيدنت هاندلنج. عندي يا جماعه في اساليب اختبار الاختراق عندي 3 اساليب. الاسلوب الاول هو البلاك بوكس تيست. كل الاساليب دي على فكره بيقوم بيها الوايت هات. مش معنى ان انا قلت البلاك يبقى هو هيقوم يعني فعل معهوش صلاحيات ان هو يقوم بيها. لا، هو البلاك بوكس تيست يا جماعه هو ان انا بحاكي الماليشيوس يوزر، بحاكي اسلوب البلاك هات. تمام؟ بحاكي اسلوب البلاك هات، بمعنى ان انا اما اقوم بعمليه اختبار اختراق مش هيكون معايا اي معلومات خاصه بالويب سايت. ممكن ان انا مثلا مديري في الشغل يجي يقول لي انا عايزك تعمل لي اختبار اختراق للشركه دي. تمام؟ وهيقول لي مثلا وقبل ما تقوم بعمليه اختبار اختراق القسم القانوني بتاع الشركه هيوفر لك كل الصلاحيات اللازمه. لان انا بدون صلاحيات هبقى بلاك هات. طيب البلاك بوكس تيست يا جماعه يبقى كل اللي انا عملته ان انا مثلا زي ما قلت المدير بتاعي ممكن يجي يقول لي عايزك تعمل لي اختبار اختراق للشركه دي، وممكن ان هو يديني ورقه في الاخر مكتوب عليها مثلا ايس كريم. انا الشركه زي ايس كريم مثلا ممكن اكون اول مره سمعت عنها، مش قايل لي حتى الويب سايت بتاعها، بس كل اللي كاتبه اسم الشركه. تمام؟ فهو ده وظيفه يعني او محاكاه للبلاك هات. البلاك هات ما بيكونش معاه اي معلومه خاصه بالهدف بتاعه،
لا، هو بيبدا من البدايه خالص. الانتليجنت داتنج بيبدا ان هو يجمع المعلومات. طيب الوايت بوكس تيست يا جماعه هو او العمليه اللي الوايت هات فيها بيقدر ان هو مثلا العميل بيديله كل المعلومات اللي لازمها عشان يقوم بعمليه اختبار الاختراق. مثلا ممكن اللي هو مثلا لو عنده ويب ابلكيشنز ممكن ان هو يوفر له السورس كود. تمام؟ يوفر له السورس كود او الاكواد اللي اتكتب فيها الويب ابلكيشن دي، ويبدا ان هو يعمل لها مثلا حاجه بنقول عليها كود ريفيو، يبدا يراجع الاكواد بحيث ان هو ممكن يكتشف ثغره فيها. يبقى الفرق بين البلاك هات والوايت هات هو المعلومات. في البلاك بوكس في البلاك بوكس تيستنج والوايت بوكس تيستنج هو المعلومات. تمام؟ في البلاك بوكس تيستنج ما بيكونش معايا اي معلومات، لان انا ببقى حاكي نفس الاسلوب اللي بيقوم بيه الماليشيس يوزر او البلاك هات. في الوايت بوكس تيستنج كل اللي انا بيكون معايا كل المعلومات اللي لازماني عشان اقوم بيها باختبار الاختراق. طيب وممكن ان هو يكون قايل لي مثلا النطاقات اللي انا اقوم عليها اللي هقوم عليها باختبار الاختراق، كل المعلومات اللي لازماني. طيب الجري بوكس تيستنج يا جماعه هو حاجه جمع بين الاثنين. هو نفس الوايت بوكس تيستنج بس مع التحفظ على بعض المعلومات. يعني ممكن العميل يديني كل المعلومات اللي انا عايزها بس يتحفظ على بعض المعلومات، ففي الحاله دي بتكون جري بوكس تيستنج. طيب انواع اختبار الاختراق يا جماعه مش الاساليب، لا دي انواع. ممكن ان هو العميل يطلب مني ان انا اقوم بعمليه اختبار اختراق للنتورك للشبكه بتاعته. تمام؟ ممكن ان هو يطلب مني ان انا اقوم له بعمليه اختراق للويب ابلكيشن. تمام؟ او نفس الفكره الموبايل ابلكيشن. مثلا لو النتورك بنتريشن تيستنج يا جماعه هو زي ما قلت الويب سيرفر. تمام؟ او النتورك بشكل عادي، لان مش كل النتورك بيكون مرفوع عليها ويب سيرفر. يعني شبكه عادي ممكن تكون شبكه زي اللي موجوده عندي في البيت، مثلا ان انا حاطط اكتر من جهاز مع بعض ورابطهم مع بعض، هي دي النتورك. تمام؟ هي دي الشبكه. ممكن الشبكه دي ممكن اكون رافع عليها ويب سايت، وفي الحاله دي هيبقى ويب سيرفر. طيب يبقى بعد كده يا جماعه زي ما قلت انا في الاول ان هو الويب هاكينج منقسم الى 3 اجزاء، اللي هو الويب سيرفر، الويب ابلكيشن، الويب يوزر. النتورك بنتريشن تيستنج هنا انا بقوم فيه بعمليه اختبار اختراق للويب سيرفر. الويب ابلكيشن هنا بشكل طبيعي جدا انا بقوم بعمليه اختبار اختراق للويب ابلكيشن. الموبايل ابلكيشن بنتريشن تيستنج وهو مجال جديد على اختبار اختراق، يعني قائم بقاله سنين قليله جدا. تمام؟ مع بدايه السمارت فون. هنا بقوم بعمليه مثلا ممكن الشركه اللي انا يعني مثلا بقوم بعمليه اختبار اختراق للفيسبوك. تمام؟ الفيسبوك عنده تطبيق للموبايل كلنا بنستخدمه طبعا على السمارت فونز بتاعتنا. تمام؟ فانا ممكن هنا في الحاله دي انا هقوم باختبار اختراق للتطبيق اللي موجود على الموبايل بتاعي. بعد كده بنيجي للسوشيال انجينيرنج بنتريشن تيست، وهنا في الحاله دي انا بقى هاجم زي ما قلت الحلقه الاضعف وهي الويب يوزر. الفيزيكال بنتريشن تيست هو حاجه قليل قوي ان احنا بنقوم بيها، وهي عمليه مثلا ان انا مثلا بدخل مقر الشركه واتاكد ان غرفه السيرفرات مؤمنه بشكل كويس، ومعنى كده هي عمليه اختبار اختراق المادي. تمام؟ لان انا بتعامل مع حاجات ملموسه في الحاله دي. طيب اخر حاجه يا جماعه اتكلم عنها النهارده في مصطلحات انا عايزكم ان انتم تكونوا عارفينها، وزي ما قلت هو الاسيت. الاسيت يا جماعه هو الحاجه اللي لو حصل لها اي ضرر بيحصل خساره للشغل او للمنشاه اللي عندها الاسيت ده. الفولنربيلتي هي نقطه الضعف، هي الثغره. الثريت هنا هو التهديد. الثريت هو التهديد. في حاجه يا جماعه كانوا طبعا الريسك هو الخطوره. كانوا اول ما اتعلمت انا المصطلحات دي كانوا بيقولوا لنا ان الريسك طبعا دون معادله كده مش ما ينفع ما امشيش عليها، بس هي بتحاول ان هي توصل المعلومه، وهي ان الفولنربيلتي ضرب الثريت بتساوي الريسك. بمعنى ان انا دلوقتي لو عندي الفولنربيلتي في الحاله دي ممكن تكون عندي ثغره في الموقع. تمام؟ الثريت هنا هيكون البلاك هات. ان ممكن البلاك هات ده يخترق السيستم بتاعي من خلال الفولنربيلتي المتواجده عندي. معنى كده ان الفولنربيلتي واحد والثريت واحد، ومعنى كده ان واحد ضرب واحد هي بواحد. معنى كده ان انا عندي ريسك واحده، عندي خطوره واحده.
تمام؟ طيب افرض اي عنصر من المعادله دي مش متواجد، بمعنى ان انا عندي فولنربيلتي بس ما فيش بلاك هات، ده طبعا ممكن عمره ما هيحصل لان البلاك هات ورانا يعني. تمام؟ واحنا بنشكرهم على كده لان احنا بنزود الحمايه بتاعت الانظمه بتاعتنا بسبب البلاك هات. طيب بس فلنفترض ان البلاك هات مش متواجدين، انما الفولنربيلتي متواجده. في الحاله دي انا مش هيبقى عندي ريسك لان انا عندي الفولنربيلتي 1 والثريت 0. ففي الحاله دي 0 ضرب 1 ب0، معنى كده ان انا ما عنديش ريسك. تمام؟ الريسك يا جماعه هو بيقولوا عليها بالانجلش كده اللي هي likelihood of loss، تمام؟ او اللي هي احتمال الخساره. طيب المعادله دي انا ما ينفعش ان انا امشي عليها بشكل عملي، ما ينفعش مثلا ان انا ابدا امسك ورقه وقلم واكتب انا عندي تو ثريت مثلا او تهديدين وثغرتين، ما ينفعش انا اقوم بكده، دي عمليه توضيحيه فقط. طيب الاكسبلويت ده هو ايه يا جماعه؟ الاكسبلويت ده هو البروف كونسبت اللي بيستغل نقطه الضعف دي باستغلالها او بيأكد وجود الاستغلال ده. بمعنى ان انا عندي مثلا ثغره في برنامج معين، انا هبدا اكتب الكود البرمجي بتاعي اللي بيستغل الثغره دي وبيوصلني ان انا مثلا اوصل لشيل او سيشن بتقدر ان هي تخليني اتحكم، طبعا على حسب الصلاحيات اللي عندي جوه السيستم بتخليني اقدر اتحكم مثلا في النظام. تمام؟ فالاكسبلويت ده هو كود برمجي بقدر ان انا من خلاله استغل الثغره اللي عندي دي الفولنربيلتي. تمام؟ هو ده يا جماعه الجزء اللي انا كنت عايز تعرفوه. اختبار الاختراق يا جماعه هو يعني لازم تكونوا الفرق بينكم والفرق بين اي ستيب كده هو ان هو مش فاهم ان اختبار الاختراق هو عمليه متكامله، ما ينفعش ان انا يعني اتجنب اي مرحله من المراحل اللي انا شرحتها واروح المرحله اللي بعديها. يعني ما ينفعش ان انا ابدا مثلا ما اعملش اي جمع معلومات زي ما قلت اللص اللي دخل على البنك اول كل حاجه عملها دخل على اول بنك لقاه وقال لهم كلهم ارفعوا ايديكم انا هبدا اسرق البنك. تمام؟ بدون يعني مثلا كاميرات المراقبه، بدون ان انا اعرف احط خطه الهروب، كل الكلام ده هيخليني مش قادر ان انا اقوم بعمليه اختبار اختراقنا. تمام؟ فالفرق بيني وبين السكريبت ان انا فاهم ان عمليه اختبار الاختراق هي عمليه متكامله بين المهارات الشخصيه بالنسبه لي، المهارات الشخصيه والادوات اللي انا بستخدمها. تمام؟ وقلت ان مش مهم مهما كانت قوه الادوات اللي انا بستخدمها، ممكن ان انا ما اقدرش استخدمها بشكل كويس طول ما انا ما عنديش المهارات اللازمه اللي انا استخدمها بيها. مثلا الميكسبلويت يا جماعه هو اداه زي ما قلت جامعه اكتر اكسبلويت، جامعه عدد كبير جدا من الاكسبلويت. تمام؟ هو طبعا ظهر اكتر من كده او يعني بدا يتطور اكتر من كده بقى ان هو يقدر يقوم بوظيفه الفولنربيلتي سكانر، بس خلينا في الاستخدام الاساسي بتاعه وهو ان هو بيجمع اكبر قدر من الاكسبلويت او الاستغلالات. هو مكتوب بلغه اسمها روبي. تمام؟ هي طبعا اشهر لغتين حاليا في رايي بالنسبه لمختبر الاختراق هم الروبي والبايثون. الروبي هي مكتوب فيها مشروع الميكسبلويت. لو انا يا جماعه ما عنديش معرفه على الاقل اساسيات باللغه دي مش هقدر ان انا استخدم مشروع الميكسبلويت ده بالاستخدام الامثل بالنسبه لي او ان انا استخدمه بقوته الكامله. تمام؟ يبقى انا لازم يكون عندي المهارات اللازمه ولازم يكون عندي يعني المهارات اللازمه ان انا استغل بيها او ان انا استخدمها في الادوات دي. تمام؟ فهو ده الفرق بيني وبين السكريبت كده. طبعا لو انت مشيت على النظام ده انت عمر ما حد يعني هيجي يقول عليك سكريبت كده. تمام؟ زي ما قلت السكريبت كده هو شخص بيحاول ان هو يستخدم سكريبتات جاهزه، كل مثلا هو اللي عمله ان هو مثلا بحث في موقع بينشر الاكسبلويت او بينشر الفولنربيلتي. تمام؟ بيقول ان في فولنربيلتي ظهرت في الوقت الفلاني ويبدا ان هو يبحث في جوجل مثلا عن مواقع فيها الثغره دي ويبدا ان هو يستغلها. تمام؟ فهو ده السكريبت كده. طيب بكده يا جماعه اكون انهيت الجزء بتاعي، اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا. طبعا في اخر اليوم النهارده يا جماعه هنفتح باب الاسئله، فيا ريت اي واحد عنده سؤال يوفر الاسئله بتاعته لاخر اليوم. طيب احنا دلوقتي هناخد استراحه يا جماعه ونكمل بعد الاستراحه. شكرا.